لا أخلاقيات أسفة، وقسموا اليساريين الأتراك والكرد الكماليين بمداومة معاداة البارزاني. أصالة البارزاني والديمقراطي الكردستاني أصابت اليساريين الأتراك بالأرق، وكان يالتشين كوتشوك حامل راية عداوة البارزاني، والذي اعترف بصريح القول أن أصالة البارزاني أكبر مخاوفهم، داعيا كرد تركيا بالوقوف ضد البارزاني ومحاربته. فكراهية كوتشوك وحقده على البارزاني جعلاه يعاني رهاب البارزاني. يقول كوتشوك خلال برنامج تلفزيوني باسم اليوم 32: كان قد أذيع عام 2009 هناك حملة يقودها البارزاني ضدي، علما أن متابعي مسيرة البارزاني السياسية آنذاك لم يسمعوا شخصا باسم يالتشين كوتشوك ولم يكن يعرفوه. يبدو جليا أن رهاب البارزاني انتقل من كوتشوك إلى أسفة، وأن هذا الحزب أصيب بنفس المرض ويئن ويصرخ: البارزاني يهاجمنا. فقد نشرت وكالة أتكين الأنباء التابعة لأسفة أن الديمقراطي الكردستاني هاجم مقره، ووفق هذا الخبر أن شخصا توجه لمكتب أسفة في آمد وكتب على باب المكتب: تحيا أخوة الكرد، وأن أسفة اعتبر شعار تحيا أخوة الكرد هجوما عليه. ولكن يبدو هذا القول صحيحا، فأخوة الكرد واتحادهم هو النهاية الكماليين وأذيالهم. والحق أن تنظيما صغيرا كتنظيم أسفة وما يصدر عنه لا يستحق عنها التحليل والرد، ولكن كما يقال بأن لسعة البعوض تثير القلق رغم تفاهتها. وسبب ردنا على أقاويل ولا أخلاقيات أسفة هو من أجل فضح الذهنية التي تقف وراء أمثال هذه التنظيمات التافهة. أسفة تنظيم تأسس عام 2010، وليست هناك أي وثائق أو أدلة رسمية حقيقية متوفرة حول تأسيسه. ما نعرفه هو أن الحزب يعرف عن نفسه بأنه ماركسي لينيني، فهو حزب وجد فجأة لا أساس ولا صوت له مهما بحث، سوى أنه حزب فرض على الكرد. كما باستطاعتنا القول أن مؤسس الحزب فيجن يوكسداك هي كذلك شخص غامض مجهول كحزبها، لا ظهور لها على الساحة السياسية، لم يسمع أحد اسمها أو صوتها. تم تكليفها فجأة من قبل وجلان في إمرالي لقيادة حزب الشعوب الديمقراطي هدفا، وفرضت على الكرد. انتخبت برلمانية بولاية وان بالمرتبة الأولى، وهي تركية لم تشارك نضال الكرد إطلاقا، لا وصف لها ولا تعرف كلمة كردية، غير أنها جاءت وأصبحت برلمانية في كبرى المدن الكردستانية، وارتقت عرش السياسة تحت مظلة إمرالي، وشرعت في احتقار وإهانة قيم ومبادئ الكرد من لحظة مجيئها. في 10 من كانون الأول عام 2015 اجتمع الزعيم الكردي مسعود بارزاني بوفد الشعوب الديمقراطي في أنقرة. خلال الاجتماع صرح بارزاني بأن حرب الخنادق تضر بالكرد، فردت فيجن يوكسداك على بارزاني: هذه شؤوننا الداخلية، وليست هناك مشكلة للشعب مع الدولة، بل المشكلة هي أكبا مهبا، وسنداوم حرب الخنادق لغاية استقالة أكبا عن إدارة حكم البلاد. هذه المشكلة قضية داخلية تخص الشعب التركي، ولا نقبل بتدخلكم الخارجي في شؤوننا. وما وراء هذا الرد اللا أخلاقي لفيجن يوكسداك هو الرؤية الفوقية للقومية الحاكمة والمستبدة. وشعار أسفة اليوم المعادي لنهج البارزاني هو ذات حصاد الرؤية الفوقية للمحتل، والاثنان يمثلان روح الدولة الاستبدادية للكمالية التركية، ولا يرددون أي شعارات ضد نهج الكمالية مطلقا. فعندما كانت الباككة تصرخ بأن 17 من الجريلا لقوا مصرعهم في هجمات كيميائية، كان أعضاء أسفة وأنصارها في إزمير ينهقون مرددين شعار الموت للباردي، ويكتبون شعارات معادية للبارزاني على الجدران، في الوقت التي كانت أيادي دولتهم التركية هي من تلطخت بدماء شباب الكرد. فالكمالية أودت بحياة عشرات الآلاف من الكرد دون أن نرى يوما ما اليساريين الأتراك أسفة يكتبون شعارا معاديا لتركيا أو يرددوا الموت للكمالية أو الموت لتركيا. فالأحزاب أمثال أسفة والتي ظهرت فجأة على الساحة السياسية دون أي صدى تمتلك هوية غامضة مجهولة مظلمة، واليوم تحاول تنظيمات مثل أسفة استغلال الكرد وتوجيههم لخدمة الأعداء، فهي حقا جزء من ملكة. ومن المعروف قضية استغلال
استخدام الدولة لملكب في ثمانينيات القرن الماضي، فمن أضرموا النيران برفاقهم في السجون وهم أحياء كانت هذه التنظيمات وأذيالها. فقد وجهت الدولة عن قصد بعض شباب الكرد المخلصين في المجتمع التركي نحو هذه التنظيمات لتقوم بعدها بالقضاء عليهم، وبالأخص كرد ديرسم ومالاتيا، فقد دفعتهم نحو هذه الحركة وقضت عليهم وصفت حساباتهم بعدها. فآخر مهام حركة أسابا واضحة، فكما أن الدولة التركية صنعت كماليين إسلاميين وكماليين ليبراليين ويساريين، فهي تحاول صناعة كماليين كرد منذ أمد بعيد، وبفضل أوجلان تحقق تنفيذ أكبر مشروع لصناعة الكماليين الكرد، ويتم تنفيذ المشروع خطوة بخطوة. فأثناء متابعة الألعاب في المقاهي هناك مشاهدون معجبون يعرفون ببلطجي، وهذا الجمهور يعكر المباراة، يهتفون ويصرخون أكثر من اللاعبين، ولكن لديهم خصوصية ألا وهي أنهم بلطجة. وما دور أسابا وأذياله في مشروع صناعة الكماليين الكرد إلا كدور هؤلاء، فهم ليسوا لاعبين أساسيين، فاللعبة بين دولة تركيا والباككا والموت فقط من نصيب الكرد. وتم تكليف أسابا بلعب دور اليساريين في سيناريو الباككا والدولة التركية، وتنحصر مهامها في ترديد الشعارات المعادية والمناوئة للبارزاني. ومعنا عبد الله أوجلان قد كلف فيجان يوكساداك لقيادة هذه التنظيمات، إلا أنها في حقيقتها كان مقترح الدولة تركيا وأوجلان معا، فأسابا هو المتحدث باسم أوجلان والدولة التركية في محاربة البارزاني وأقليم كردستان ومعاداتهما، فهم كالديدان الممتصة للدماء يحاولون القضاء على روح الكردية بين الكرد. ولكن تأكدوا أن مظلة إمرالي لن تفتح في سماء إقليم كردستان.